بصراحة أنا جاي وناوي على الشر. أنت ما عرفت مع مين علقت الليلة. صديقتي نادين صعب، أنا بحبك وبحب صوتك كثير، بس بالفن ما في صداقة. في معركة وأنا بدي أربحها وأنا حأربحها. اوعى تجرب تزكزكني، نصيحة. بدي طحبشك اليوم. ما تتحداني، أنا محمس كثير، هلا بدي أقوم. يا معتر علقت. The Ring، حرب النجوم مع هيثم زياد، السبت بعد الأخبار على الجديد.